السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم البنات في قناة أطباق وتدابير سهام القلمية. اليوم بحول الله وبعد غياب على بالي بروحي طولت عليكم، راني جبت لكم الفيديو هذا اللي هو عبارة على روتين. تشجعت شوية لأني كنت مريضة لأسباب صحية ولا لظروف صحية، كنت غبت عليكم اليامات اللي فاتوا. ضايع راكم تشوفوا في صوتي كيفاش يعني راهو مازال شوية، بس حبيت نطل عليكم اليوم بهذا الروتين لاني توحشتكم بزاف. ليسونسيال البنات، ان شاء الله برك يعجبكم الروتين تاع اليوم، لاني كنت غبت على اليوتيوب وغبت تاني، ماشي غبت على داري، اني في داري بصح ما نكدبش عليكم، راني جوست نطيب العشاء برك وسي بون، ما كاين لا تسياق لا والو اليامات اللي فاتت. دونك قررت اني نتشجع شويه والنوض منها، النوض نسيق داري ونفرزها، ومنها ندير لكم الروتين هذا، نحمسكم شويه ونطلع عليكم به. ان شاء الله برك يعجبكم، ولا كان عجبكم اكيد ما تنساوش دعمي وتشجيعي باكبر عدد من اللايكات، وتبارطاجيو الفيديو هذا. ونبدا اول حاجه بالغسيل. كنت نحيت لي زوغيي وهذا الدرا اللي كنت مغطيه بهم كي كنت مريضه، باش تتنحى ريحه المرض من الدار ان شاء الله. ربي يشفينا ويعافينا ويعافيكم ان شاء الله في صحتكم وفي ابدانكم. بون، حطيت هنا الزورة تاعي وراح نحكي لكم على ماشينه ديا بيكو اللي كانوا ناس بزاف سقساوني عليها. هذه كيما قلت لكم دو لا مارك بيكو، فيها بليزيور سيستم ولا انظمه متنوعه. كيما راكم تلاحظوا ايجيان، نحط فيه الزور والفراش، شوميز، لينجري، تكستيل فرونسي ولا جين او الدور، فيتمون دو سبور. عندنا تاني لي دودون، عندنا كوتون ايكو، سينتيتيك، ديلي اكسبريس، ميكس 40، لافاج على مان لان او ديليكا. وفيها اكيد اسوراج وفيدونج. بربي ان شاء الله كل مره نغسل معاكم في سيستم ونعتلكم وش هي الحاجه اللي تغسلوها فيه. هنا عندنا دو كومبارتيمون تاع لو ليكيد ماشين وتاع لو ميني دو كيما اي ماشين لافي. هنا نحط لو ليكيد ماشين تاعي كيما راكم تشوفوا في هذا المكان المخصص ليه، وانا ديما نزيد نضيف معاه الكميه من الخل، منها تعقم لي الفراش تاعي، ومنها ايضا تخلي لي هذاك الفراش تاعي ما يجيش يابس، يجي طري، و ميم طون ما يفسخش كي يعود عندكم الوان بزاف كي تحطوا كميه من الخل. هذه كنصيحه برك. هنا نحطوا انايا في لافاج على ما لان، لانه هذيك الزوره الخفيفه راهي تاع الصوف. لا لان هي الصوف كيما نعرفوا كل. ها هي هنا درجة الحرارة تكون ما تتعداش 40 درجة، وهنايا عدد دورات العصر يكونوا 1000 عصرة. وهذه هي بري لافاج. هذه كي تحبي تعملي ان بري لافاج قبل ما تبدا تغسل لك في هذيك الزوره تاعك، هدايا فاست ولا لو مود اكسبريس تزرب لك شويه لا ماشين. وهذه هنا غانساج بلوس، هدايا البوطون تاع ديماغي باه تمشي لا ماشين تاعك. فوالا، يشعل هذا الضوء. وهنا هاو طفالنا الضوء تاع اوفرتور بورت. هنايا وشعل لنا الضوء تاع لافاج. تبدا لا ماشين تاعي تغسل. تقدروا تاني كي يعود عندكم كيما هاك الفراش ديروها في لو مود ايجيان. هذاك هو اللي تكون درجه الحراره تاعو عاليه، يعقم لكم الفراش يخرج يشعل شعيل. ومن بعد جيت مباشرة هزيت الزربية تاع الصالون، هزيت الفراش، بدلت لي دغا تاعي كيما كنت قلت لكم، وحليت التواقي تاع الدار وبديت نسيق في داري كيما راكم تشوفوا بالسانيبون لو جافيل ولومو. ليسونسيال ديسيديت اليوم اني راح نخرج المرض كامل من الدار، وداري كانت وسخت شويه الحق لاني كنت عندي مده ما سيقتهاش، لاني مرضت السمانه هذه اللي فاتت. هذه هي ليسونسيال، ما نعتلكمش ديما داري مفروزه ونضيفه كيما الناس الكل، تعرفوا باللي كاين يامات نمرضوا فيهم ولا وتخمج الدار وما تبقى مفروزه ومضيفه كيما العاده. ليسونسيال الوحده فينا بعد ما ترتاح وكل شيء تنوض لدارها، تنظفها وتفرزها وتفحفحها. النظافه من الايمان كيما نعرفوا كل. وربي يعطينا صحتنا برك وربي قدرنا هذا مكان.
وش راح نقول لكم البنات، دركا نكمل انا المسيح ونجبد القش تاعي من الماشينه، وبعد نرجعوا مع مباشره للمطبخ تشوفوا واش حضرت معاكم اليوم وواش طيبت باش تجربوا انتم تاني تعطيوني رأيكم أكيد. المهم هنا هاني رجعت للشامبر نكمل نسيق كل شيء بنفس الطريقة. فوالا كيما راكم تلاحظوا حتى نكمل الدار كاملة كاملة. درك نجي نعاود نشفها. هنا بالنسبة للبنات اللي ضلوا يسقسيو فيا عفوا على هذه الممسحة لكان براتيك ولا لا، انا نقول لكم راهي ما نكذبش عليكم، كون ما تكونش الدار مسيقه مليح باللومول والجافيل والمصلحه ما نحسهاش نظيفه، وديا نفوت بها برك هذيك تاع ليه تاع تنظيف سريع برك، هذا مكان مش تنظيف عميق. نزيد نكمل هنا الكوزينه وسي بون نكون كملت يعني الميناج تاعي تاع اليوم والحمد لله. نجي نجبد هذه الزاوره تاعي الخفيفه بها بلي زوغيي من لاماشين، شوفوا كيف خرجت مضيفه تشعل. وهذه لاماشين انا اكزاكتومون عندي اكثر من عام درك ملي شريتها، والحمد لله يعني تغسل تري بيان، ما ملقاش تخرجه لي ناشف، يعني هناتني وفرات الحمد لله. وبالنسبه للناس اللي يكون بيدجي تاعهم عالي اكيد يشريو ال جي. انا ماما عندها ال جي، عندها اكثر من 20 سنه، عمرها ما قالت اي راسي، مليحه بزاف بزاف. ليسونسيال هنا جيت معاكم للوصفه دي تاع عصير الجزر. 5 كيلو من الجزر، كنت قشرتهم وبعد ما غسلتهم اكيد وقصيتهم دي غونديل، حطيتهم يغلي ومن بعد نرحيهم بالبغا ميكسور. وجيت هنايا عندي هنايا البرتقال تاعي، عندي اكزاكتومون كيلو من البرتقال. هنايا نسحق نص اطرا تاع عصير. وهنايا الطشينه تاعي ما كانش فيها بزاف العصير الحق ولا جو، نتوما كي يعود عندكم هكا طشينه تكون معمره بجو اكيد راح تحتاجوا كميه اقل من البرتقال. هنا شوفوا الحاجه اللي تعجبني في هذه العصاره تاع لي زاغروم هديه، انها كيما نقولوا حنا تعصر لك الطشينه تاعك عصره كامله، تخلي غير هذاك القشور وفرات. هذه هي الكميه تاع الجو انا اللي نحتاجها في العصير تاعي. هنا نجي مباشرة هنايا نوصيكم حاجة برك، ديما هادوما لي سونتريفوجوز ولا لي زيكستراكتور هادوم تاع الجو تغسلوهم كيما تكملوا بيهم بعد باش ما يلصقلكمش فيه هدايا العصير. كيما راكم تلاحظوا هنا نروح نغسلها مباشرة ونرجع نكمل معاكم. نجيب هنا ديك الكمية تاع الجزر تاعي، نبدا كيما هكا نميكسي فيها ونزيد لها بشويه في هذاك العصير تاعي اللي عندي هنا. هذا عصير صحي ويجيبني بزاف بزاف. ولادكم كي يعودوا هك ما ياكلوا لكمش هادوم الحوايج والله ما يحسوا لهم خلاص وما يفيقوش بيهم، يجي بزاف بنين وما كانش خلاه ذوق تاع الجزر هذاك. فوالا نكمل كيما هكا نميكسيه كامل مليح، اي اون ميم طون تكونوا واثقين من جو راهم يشربوا فيه في الدار صحي، وتغتنموا الفرصه ما دمت تشينا يعني وقتها وراهي رخيصه، دونك يعني نشبعوا فيها احنا وولادنا وعلى هلا. وبما اني ما عنديش هنايا الياغورت تاع المشماش، درت لها لا كونفيتور وجات بنينه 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 تقتل. انا او بوان لي وليد قلت له بالك ما بقيتش خلاص نديرها بالياغورت، نعود نديرها طول كيما هك. بصح اللي حاب يدير لها الياغورت يدير ياغورت جو باش ولا مشماش، يعني خوخ ولا مشماش ولا فاني. فوالا ونزيد لها كميه من الحليب ونخليها تبرد مليح في الثلاجة، لانه النوع تاع العصائر هذم لازم يتقدم بارد باش يجي بنين وما تحسوش بداك القوت الخضر اللي يكون فيه. المهم جيت دركا مباشرة باش نبدا ندير في العشاء. انا هنا راح ندير باستا صوص بلانش ولا لي بيني اللي نعرفوهم الكل يجيو بزاف بنان، هذيك المقارونه اللي تجي على شكل اقلام، تجي بنينه وسهله للتحضير، عفار تاع 20 دقيقه او ماكسيموم تكون وجدت معك. هذه من الاطباق السهله والبنينه اللي نحبوها احنا في الدار. عندي هنا بصله كيما
شفتوها مع 4 سنات من الثوم، نقصهم بهذا الشكل. البصلة نقصها شوية شوية، بصح الثوم ماذا بيا نديرها رقيقة. نحط هنا الزيت في المقلة تاعي وننزل عليه مباشرة كمية البصل والثوم تاعي، نخليهم يتقلاو بشكل جيد جدا. باش كومسا تجينا هذيك الماكله تاعنا بنينه. كيما قلت لكم ديما السر في الماكله هو التقليه تاع البصل. ميمسي ماكله بلا لحم لازم تقلي مليح هذاك البصل تاعك باش يدبال وما يخليلكش هذيك الريحه في الماكله، تجي جوست مليحه وفرات. وبعد ما تقلى معايا البصل تاعي مليح، نجي درك ننزل فيه كمية من لافيونداشي. هنا ماهيش كمية كبيرة، كمية تاع 20 ألف برك تكفيكم. يعني أنا هنا ب20 ألف حضرت نص كيلو تاع مكرونة، نص رطل ماشي نص كيلو. ساشية يا اخي تجي فيها 500 غرام، درت نص ساشية برك لاني حنايا زوز من الناس برك في الدار، وتجي فيها كمية لا بأس بها. لكن حبيتي ديريها اقتصادية تقدري ديريها بلا دند مفرومة. هنايا نجي بعد ما تقلات معايا مليح نحط لها كمية من الملح. هنايا الملح حسب الرغبة، كل واحد قد ماشي يحب يحط. ونزيد لها ايضا كمية التوابل. توابل عندي فلفل احمر حار، عندي فلفل اسود، وعندي ايضا شويه. بلا ما ننسى تاني زدت لها شويه برك تاتون بودره، اللي ما عندهاش تقدر تستغني عليه. وايضا هنا نسيت ما حطيت لهاش لا موتارد، مالفا نحط لها لا موتارد تجيني انكور بنينه على هكا. نتوما كي تعود عندكم لا موتارد زيدوا لها لا موتارد لانها تجي بزاف بنينه. نقلي الكل جيدا. فوالا نقليوها مليح مليح. ونزيد عليها دركا كمية لاكريم فريش. هنا عندي علبة تاع كريمة طازجة. هنا تقدروا تشريو هذيك ماتر كويزيني تاع من 9000. اللي ما عندهاش دير زوز علب ياغورت ناتور وتزيد معاهم كاس حليب. نخلي لاصوص تاعي جانبا ونجي نحط ماء يغلي فيه الملح وشوية زيت ونحط فيه المكرونة تاعي تتشرشم. هنايا نحركوها مرة على مرة باش ما تلصقش. وهنا نجيو نشوفوها نلقاوها كيما هكا طابت الدنتي نحيوها باه تكمل الطياب تاعها مع لاصوص باه تجينا بنينه. نبدا نرجعها درك مباشره هكا نصفيها من الماء ونحطها في لاصوص هديه بالشكل هذا. نحركها مليح باش تشرب لي كامله هذيك لاصوص تدخل فيها وتجيني بنينه. ونخليها كيما هكا على النار 2 دقائق برك ونحيها مباشره ونسربيها معاكم. وهنا بعد ما طفيت عليها النار جيت نسربيها معاكم في الصحن، في صحن التقديم باش تشوفوها كيفاه جات. ونربيو عليها شويه تاع فخوماج فوق الصحن. بعد هاني نربي عليها انا في الفخوماج. انا هنا كنت استعملت جبن احمر. هنا كل وحده واش عندها في الدار. كيما تقدروا تاني تحطوا معاها جبن طري مع لا كريم فريش هذيك يعطيكم بنه رائعه جدا. انا كان متوفرش معايا بنفس الطريقه اللي كنت خدمت بها معاكم لي طاغلياتيل قبل. وها هي البنات الطاولة تاعي راهي واجدة معايا. تعودتوا على ديك القريعة تاع زيت زيتون لازم ديما تكون حاضرة معايا لأن الزوج تاعي يحب ياكل كل شي بزيت زيتون. ها هي الباستا تاعي ولا لي بيني تاعي كيف ما جاو. جاو يشهي وشهيتكم بالصحة والهنا ان شاء الله حبيباتي. هاكم كيما راكم تلاحظوا معايا هنا هاني حندوق معاكم كالعادة. نشتي ندوق معاكم ونقولكم جات كوم سا. المهم صح صح والله غير جات بنينة، وخاصة الناس اللي ما مش مالفين ياكلوا لي بات كيما هيك صوص بلانش والفو ياكلوهم غير صوص روج. نقولكم جربوها برك وادعيوا لي دعوة الخير لانها تعجبكم اكيد. وجيت هنايا للعصير تاعي بعد ما كان برد معايا بشكل ممتاز. كنت صبيت لكم هنا في الكيسان. شوفوا كيف مهجة وشوفوا هذيك لا تكستور تاعو برك كيفاه تجي. يجي تقيل ويجي بنين يجي روعة وفرات.
المهم البنات بهذا نكون وصلنا إلى نهاية الفيديو تاعنا تاع نهار اليوم. لكن عجبكم الفيديو ما تنساوش أكيد دعمي وتشجيعي بأكبر عدد من اللايكات والتعليقات أيضا. ربي يخليكم لي على كلامكم الحلو يا أغلى وأروع مشتركات في العالم. ودرك ما بقى لي غير نقول لكم أتهلاو في روحكم ونلتقي مع فيديو آخر إن شاء الله. مع السلامة.